لقد كانت المصاحف الشريفة ميدانا لفن تجويد الخط وتنوعه، فقد كتبت المصاحف الأولى بالكوفي بألوانه وأشكاله وتعدد أنماطه، حتى آذن فجر القرن الخامس الهجري بالمغيب. وتقدمت الخطوط اللينة لتأخذ مكانها على صفحات المصحف من محقق وريحان وتوقيع ونسخ. وبين أيدينا صفحة بخط نسخ بديع ليحيى الصوفي تعود لسنة 39 و700 هجرية، يحتفظ بها متحف الآثار الإسلامية بتركيا، وهي إحدى صحيفتي الصدر في المصحف، والتي اصطلح على تسميتها بسر لوحة. وداخل المصحف بدون تذهيب كتب على طريقة ياقوت المستعصمي، فجعل سطرا بالمحقق و11 سطرا بالنسخ ثم سطرا أخيرا بالمحقق. أما رؤوس السور فقد كتبت بخط التوقيع بمداد الذهب، كما كتبت أسماء السور وعدد آياتها بالخط الكوفي. ومن المصاحف الجميلة التي وصلتنا من مدينة هراء مصحف بخط شمس الدين بايسنقري المتوفى سنة 50 و800، ويحتفظ به متحف الآثار التركية الإسلامية، وفيه سورة الفاتحة وأول البقرة. وقد كتب المصحف بخط النسخ محاكاة لياقوت المستعصمي. والمصحف هذا تحفة فنية رائعة نادرة في خطه وزخرفته على السواء. وفرغ من كتابته في نفس العام الذي توفي به بايسنقر. ونلاحظ في صحيفتي صدر المصحف هاتين أنه كتب أسماء السور وعدد آياتها بالخط الكوفي، وزخرف نهاية الآيات بأشكال زخرفية رقيقة، بينما ملأ ما بين السطور بأشكال تشبه الغيوم وبوحدات زخرفية نباتية. وللمصحف ظهرية بديعة، والظهرية صحيفة أو أكثر تلي صحيفتي الصدر في المصاحف. كما جاءتنا أوراق من مصحف جميل للغاية بخط المحقق والنسخ والثلث، وقد خطها على أسلوب ياقوت محمد بن سلطان شاه الهروي سنة 90 و800 في هرات، وتحتفظ به مكتبة سراي الطبقابي، ونقرأ فيه من أواخر سورة ياسين في رأس الصفحة: محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.